السلام عليكم خاوتنا، مرحبا بكم toujours في magasin جيم Plus. Bon l'équipe، كيما العادة قلت لكم، كل ما تشوفوا فيديو جيم Plus اعرف بلي كاين l'affaire باذن الله. L'équipe، l'affaire تاع اليوم راهي في سروال جين بانش واعر. L'équipe، هاوليك سروال original ما شاء الله، les tailles من 32 ل 38، عندنا فيه trois couleurs واعرين كاع. تبع حبيبي الفيديو للاخر. هالي la marque بانش خوتنا، سروال بانش la première fois يدخل سروال تاعو للجزائر. هذا يلا première fois يدخل لهنايا الجزائر، راهو في magasin جيم Plus. سلعه باذن الله قلنا لكم غير تولي تقلع من هنايا l'équipe. Bon، عندنا فيه ال couleur هذه، عندنا فيه deuxième couleur، هاوليك في ال noir. سروال بانشو original واعر l'équipe، فيه لبسه ما شاء الله في régulière. Voilà، هاوليك، وعندنا فيه troisième couleur، هاوليك في ال bleu، هاوليك les tailles من 32 ل 38. الموديل هاوليك ضارب حبه عبدو، سروال ما شاء الله في régulière présentable، شباب بزاف. كيما وعدناكم l'équipe، قلنا لكم باذن الله سلعه الانجليز تولي démarrer magasin جيم Plus. عندنا فيه couleur ثاني هذه، les trois couleurs شابين l'équipe، les trois couleurs حاكمين. و troisième couleur هاي نعاودوها لكم، هاوليك حبيبي سروال باش original، les tailles من 32 ل 38، ال prix تاعو 450 الف. حبيبي تجي تلبس وحدك سروال هذا راه غير في magasin جيم Plus، وال quantité ما عندناش فيها بزاف، تما اللي حب يجي هنا غدوه مرحبا به خو. Bon، وزاد دخلنا l'équipe polo كروساج، هاوليك polo original في ال simple présentable، شباب بزاف كيما دار له ضربو كاع الماركة ديالنا. Tricot polo كروساج original شباب بزاف. Voilà، وليك présentable تاع عباد كبار، الناس اللي تحب تلبس صح. عندنا فيه deuxième couleur ال blanc كيما راه لابسو خونا محمد امين. بولو الله يبارك l'équipe، tissu piqué خفيف خفيف شوية، polo original. Voilà، تشوفوا لهم تجي فيها كتيبة لهنا هكذا في ال col هنا هكذا من اللورا، تحب هكذايا تحب تقلبو في الصاف. الله يبارك طلع لك ما شاء الله مالك. Voilà، هاولي كيما هذا اللي راني لابسو هنايا، tricot tissu polo في الصاف، tissu piqué خفيف، polo كروساج original نقي بزاف. Les tailles من S double XL، les tailles من S حتى ل double XL. وال prix تاعو هدايا غدوه ان شاء الله l'équipe حد لكم فيها سومه شابه، حد لكم فيها سومه واعرة 250 الف، 250 الف تجي تلبس بولو كروساج original، هاوليك 250 الف. وتجي تدي عليها زوج، واحد blanc وواحد noir، نحسبهم لك 450 الف، 225 الف تلبس بولو كروساج original. ما عندي ما نزيد نحبط معاك، درت لك فيه سومه الله يبارك. وفاش قالت مليحة السلعة هذه تلقاها غير في magasin جيم Plus، ما حتجي تلبس كانيت وحدك ماشي مطلصه في الحوانت وما كاش اللي عندو. قلت لكم باذن الله السلعة تولي démarrer منا بعد على شهر ولا شهرين كي بداو يجيبوا السلعة ديال تشوف الاخر السومه باك الاخر اللي يديروها. L'équipe، حنا باش ما نطولوش عليكم، البولو 250 الف تدي زوج نحسبهم لك 450 الف. البونطالون هاوليك بانش original، هاوليك toujours لاكليس la marque هادي تعرفوها كاع، سروال original ب 450 الف. Les trois couleurs شابين، les trois couleurs حاكمين، les tailles تاوعو من 32 ل 38، من 32 حتى ل 38. Voilà، هاوليك خاوتنا، حنا باش ما نطولوش عليكم نقول لكم ربي يحفظكم وبارك الله فيكم، وان شاء الله ربي يفتح علينا وعليكم ان شاء الله، وصحة سحوركم. السلام عليكم.